البديات السادة او البديات اللي تكون داخليه، اطفال تلبس بناتي ولادي، هي نفس الشيء. خلي اشوفكم الموديلات اللي وفرناها لكم. طبعا هذا الموديل سعره يكون 5.25، متوفر باللون الاخضر، الوردي، البنفسجي، وهاي بقية الالوان كلها. الخامايه مالته تكون كلش حلوه، حتى النيلي والاسود والابيض. من الشغلات الضرورية اللي لازم كل اطفالكم تكون عندهم. هاي سعره 5.5، ايضا متوفر بعده الوان، بهذا اللون الاطوخ، الافتح، البيجي، الوردي، وهاي تشكيله الالوان. اما بالنسبة لهذا اليلك تقدرين تلبسيه اياه فوق قميص او فوق high neck ابو الرقبه، كلش راح يطلع حلو. سعره شقد؟ سعره يكون 5.25. وبعد عندنا تشكيله من الالوان اللي تكون بهاي التدرجات كلها وفرناها لكم. القياسات مالتهن تلبس من عمر سنتين لحد عمر 16 سنه. هاي الموديلات متوفرة بيها خدمة توصيل، وضروري كل ام تاخذ لونين ثلاثة لاطفالهم، لان كلش راح تستفاد من هاي الموديلات. اذا حبيتوهن تقدرون تنورونا داخل كوخ شارع فلسطين.